كنا كده هو بقينا كده هو. مين هم اللي كانوا كده وابو كده ده همات يعني؟ انا وهو. انت مين وهو هو مين؟ انت عرفتك مين هو؟ هو كان كده هو وانا كده هو. ماشي في الاول ماشي، وبعدين فجأة بقى هو كده هو وانا كده هو. مين هو؟ انا دلوقتي بتقول انت باب. انت بتقول ايه؟ خلاص بقى كلامه راح لحاله بقى. انت حمس لمن؟ ايوه. هو بيضربك ليه؟ علشان احنا كنا كده هو. ايوه وبقينا كده هو. فهمنا كده وحكايه كده اللي هو ده هو ده بقى عايز اعرف ده بيضربك ليه؟ بقول انت حمدي سليمان؟ نعم. انت حمدي سليمان؟ ايوه. تاني واحد يضربك احنا قاعدين، هو في ايه؟ يا حضرتك تقعد جنبي واحكي لك. انا وهو نموت العزوت. يا عم انا ما اعرفش اللي انت بتقوله دواتي. بتقول ايه؟ بقول لك ده ضربني ليه؟ عشان ده عنوز العديد. مين؟ بقول لك ده عنوز العديد دكه. ما اعرفش اللي الانسان انت بتقوله. انت حمدي سليمان؟ ها؟ انت حمدي سليمان؟ لا ده انت حمدي سليمان؟ يا عم مش حمدي سليمان. هو انت حمدي سليمان؟ لابس لي جلابيه؟ لابس جلابيه يا حمدي؟ هو لابسك عفريته؟ انت يخرب بيت يومك اللي قعدت جنبك. انت حمدي سليمان؟ بقول لك مش حمدي سليمان. انت حمدي سليمان؟ انت حمدي سليمان؟ بقول لك انت حمدي سليمان؟ حمدي سليمان؟ حمدي سليمان؟ بقول لك حمدي سليمان؟ بقول لك حمدي سليمان؟ انت حمدي سليمان؟ انت حمدي سليمان؟ اجيب لك ناس تاكل زهر. مين هم دول؟ يا مروان يا جارحي.